السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا فيكم على جديد. اليوم جلستنا الخامسة من دورة تعلم اللغة التركية من أكاديمية الضياء. اليوم رح ناخذ الأحرف الصوتية طبعا، ونتكلم عن أقسامها، ونتكلم أيضا عن كيفية قراءتها وكتابتها في الكلمات، وأيضا رح ناخذ أمثلة عنها وعن أهم قاعدة في اللغة التركية، قاعدة التوافق الصوتي الرباعي والثنائي، وعليها ستنطبق جميع قواعد اللغة فيما بعد. نبدأ على بركة الله. درسimiz başladı. بدأ درسنا. أول شيء قلنا عدد الأحرف التركي 29 حرف، 21 حرف ساكن و8 حروف صوتي. الثمان أحرف صوتي تقسم إلى قسمين: قسم أحرف صوتي ثقيلة وتسمى كالن، أحرف صوتي ثقيلة وتسمى كالن، وهي هذه الأحرف هي آ، أو، أو، و أ. آ، أو، أو، و أ. تمام؟ أ. هذه الأحرف الصوتية الثقيلة تسمى كالن قلنا، وهذه هي مثل ما كنتم شايفينها قدامكم. أما الأحرف الصوتية الثانية هي الصوتية الخفيفة، يعني اللفظ بتخفف الكلمة وبتخليها ريلاكس. أما الثقيلة بتفخم الكلمة، بتغلظها للكلمة. أحرف الصوتية الخفيفة وتسمى إنجي، تسمى إنجي، هاي أحرف صوتية خفيفة وتسمى إنجي. هذه الأحرف هي مثل ما كنتم شايفين: A، E، Ö و Ü. تمام؟ A، E و Ö والأخير Ü. تمام؟ هذه الأحرف الصوتية الخفيفة والأحرف الصوتية الثقيلة. ننتقل إلى كيفية اللفظ. أهم شيء كيفية الكلمة. إذا مثلا هون أول شيء أنا أعطيتكم أنا عفوا، إذا كانت تحوي الكلمة على أحرف صوتية ثقيلة فقط، يعني بالكلمة بس أحرف صوتية ثقيلة مع أحرف الساكنين، يعني مفروغ منها. طبعا عندما تحوي الكلمة على أحرف صوتية ثقيلة فقط، أول شيء نلفظ الكلمة بشكل مفخم، نغلظها الكلمة، نفخمها. هاي مثل هالأمثلة هاي أعطيتكم إياها: ياز، كلمة ياز اكتب، شايفين ازاي لفظته ظاء، ياز، ياز، فخمت الكلمة. اللي بعدها اوكو، اوكو، كمان الكلمة مبين عليها انه فخمة. اللي بعدها اوضة، اوضة، شايفين دي صار ض، اوضة يعني غرفة، كمان الكلمة مفخمة. يطك، يطك، ت لفظته طاء، طبعا بسبب الحرف الصوتي والذي هو حرف صوتي فخم وثقيل. آينا، آينا، شايفين ن صارت ن، آينا، آينا مرآة. كوتو، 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 شايفين كوتو يعني علبة، كوتو ت صار طاء، شايفين كوتو، كوتو علبة. ننتقل إلى كيفية لفظ الكلمة عندما تحوي على أحرف صوتية خفيفة فقط. أخذنا ثقيلة، شفنا كيف اللفظ، هلأ بناخذ خفيفة ونشوف اللفظ كيف أيضا. هون عندما بتكون الكلمة تحوي على أحرف ساكنة بالإضافة لأحرف صوتية خفيفة فقط، يجب أن نرقق الكلمة، نخفف اللفظ استنادا للأحرف الصوتية الخفيفة اللي فيها. عندنا أمثلة كمان، عندنا دين لا، دين لا، شايفين كل هالكلمة خفيفة، فيها حرفين صوتيين خفاف هني الإي والإي. إذا دين لا، دين لا، استمع. üç، üç، üç يعني ثلاثة. üç أيضا كلمة خفيفة. perde، perde،
بردا. ستارة نحن نقولها برداي، يعني تستعمل النوافذ. söyle söyle اسأل. söyle çiçek çiçek، شايفين çiçek زهرة. eldiven eldiven قفازات أو كفوف. كدي كدي قطة. تمام. الآن كيف نلفظ الكلمة إذا كانت أحرف ساكنة؟ هون يجب مراعاة اللفظ الأحرف الثقيلة والخفيفة. يعني الحرف الثقيل نلفظه، الحرف الخفيف نلفظه، ونراعي تفخيم الكلمة وترقيقها حسب موقع الأحرف الصوتية فيها. عندنا مثلا كاليم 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 كاليم، شايفين أول شيء بلشت الكلمة فخمة، بعدين بالأخير صارت رقيقة. كاليم كاليم. كتاب كتاب، شايفين كي رقيقة، تاب ثقيلة. كتاب كتاب. بطاطس، لكم طبقات الصوت. بطاطس بطاطس بطاطس. تمام. الآن ننتقل إلى القاعدة المهمة في الأحرف الصوتية اللي هي قاعدة التوافق الصوتي. أهم قاعدة في اللغة التركية، وعليها تستند أغلب القواعد الأخرى. طبعا هناك قاعدتين للتوافق الصوتي. عندنا القاعدة الأولى هي قاعدة التوافق الصوتي الثنائي. شو يعني قاعدة التوافق الصوتي الثنائي؟ هلا بنشرح عنها. وعندنا طبعا قاعدة التوافق الصوتي الثنائي هي الآ بيجي مع الآ أو أو أ طبعا. والإي بيجي مع إي إي أو أو. يعني فينا نقول إنه الآ هو رئيس الأحرف الصوتية الثقيلة، والإي هو رئيس الأحرف الصوتية الخفيفة. القاعدة الثانية قاعدة التوافق الصوتي، تاخذ أ، إي تاخذ إي، أو تاخذ أو، أو تاخذ أو. تمام. طيب هلا نجي لشرح ما حكينا عنه. قلنا نحن ننظر إلى آخر حرف صوتي في الكلمة، وعليه نضع الحرف الصوتي الذي يوافقه. يعني إذا شفنا بالكلمة آخر حرف صوتي فيها وليكن مثلا، آخر حرف صوتي في الكلمة وإجت لاحقة معه لهذا الحرف، يعني لازم هاي اللاحقة تكون مبتدئة يا أما بحرف الآ أو الآ. إذا إجت الكلمة آخرها حرف أو لازم اللاحقة تكون مبتدئة ب أو. إذا الكلمة آخرها إجا آخر حرف صوتي فيها طبعا إجا آخر حرف صوتي فيها أو نضع إي. إذا إجا بآخر الكلمة أو نضع تمام. هاي طبعا هو دي اللي بعد اللي يساوي هاي مع اللاحقة يلي بدها اللي بدها تعلق مع الكلمة. عرفت شلون؟ يعني كل اسمها لاحقة. ملحق هاي كلمة كاملة وبعدها بيجي ملحق. هذا الملحق هو اللاحقة تبعية التوافق الصوتي. تمام. هلا كمان نشرح فيه بشكل مفصل. طيب قلنا عندما تنتهي الكلمة بلاحقة من لواحق أي قاعدة ننظر إلى آخر حرف صوتي الذي من أصل الكلمة ونضع اللاحقة المناسبة للحرف الصوتي المناسب الموجود في من أصل الكلمة. طيب كيف مثلا؟ نحن هلا راح ناخذ مثال عن قاعدة توافق الصوت الرباعي. عندنا الضمير ضمير بان يعني أنا باللغة التركية. طبعا هذا الضمير راح ناخذ الضمائر بشكل موسع فيما بعد، ولكن انا حبيت اقرب لكم اياها من هلا مشان يكون عندكم انفتاح على الموضوع هذا. عندنا الضمير بان، والضمير
هذا بان يعني أنا. له لواحق تضاف للاسم أو الصفة في نهاية الكلمة. كيف؟ حسب آخر حرف صوتي من أصل الكلمة، وهاي اللواحق حسب قاعدة التوافق الصوتي على الشكل التالي. إذا شفنا أو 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 نضع A أو إي نضع أو نضع أو نضع تمام؟ طيب، عندنا مثال شايفين بان دكتورم. بان دكتورم. طيب، أنا ليش حطيت ما حطيت ما حطيت ما حطيت ليش؟ طيب، منلاحظ بهالمثال بان دكتورم، أنا طبيب مثلا. طيب، بان هو أنا، ضمير أنا، عرفنا هالشغلة هاي. طيب، دكتور هي كلمة الأصل دكتور. آخر حرف صوتي آخر حرف صوتي بكلمة دكتور شو هو؟ هو الأو، صح؟ آخر حرف صوتي شوفوها أو. تمام. نحن نرجع للقاعدة. أيش بتقول القاعدة؟ إذا إجا أو بآخر الكلمة نضع اللاحقة نضع اللاحقة هاي في إذا كانت قلنا أو مع تاخد صح؟ لاحقة شو هي؟ أخذت طيب، بنيجي طبعا نطبق على باقية الحالات. حسب الحرف الصوتي الأخير من الكلمة نضع اللاحقة يلي بتناسبه. مثلا عندنا هون ملاحظة، إذا آخر الحرف الصوتي في الكلمة أو نضع مثلا عندنا هاي كلمة قصيم. بان قصيم، أنا قصير مثلا. تمام. طيب، هون مثل ما نكون شايفين الكلمة قصير واللاحقة ليش حطينا لأنه القصة آخرها حرف صوتي ثقيل، تاخد صارت طيب، أنا ليش حطيت هون حرف صوتي هذا اللي هي عفوا حرف حماية اسمه؟ وضعنا هنا حرف حماية اسمه يسمى حرف حماية. طبعا نضعه بين حرفين صوتيين إذا صدفت وجاء حرف صوتي من أصل الكلمة وجاء بعده لاحقة مبتدئة بحرف صوتي. بهذه الحالة يجب أن نضع حرف الحماية منعا لالتقاء حرفين صوتيين. قصة هاي كلمة ما اختلفنا عليها. تمام. وفي بعدها إذا بدي أقول أنا، ما بصير أقول أنا قصير بدون بان قصة، ما بصير، ما بيجي المعنى على الأخير. لازم نضيف لاحقة الضمير يلي هي أو أو حسب قاعدة التوافق الصوتي. طبعا حطينا هون حرف الحماية المنتهي بحرف صوتي واللاحقة يلي مبتدئة بحرف صوتي. كل كلمة منتهية بحرف صوتي ومبتدئة لاحقة بعدها بحرف صوتي لازم ينحط بيناتهن حرف الياء اسمه ياء الحماية منعا لالتقاء حرفين صوتيين في اللغة. طبعا هون في ملاحظة كمان، نضع حرف الحماية فقط بين حرف صوتي من أصل الكلمة وحرف صوتي من أصل لاحقة كما في المثال السابق. شايفين؟ بس إذا كان في آخر الكلمة الأصلي حرف صوتي وبعدها بدنا نضيف لها لاحقة، إذا كانت هاي اللاحقة فيها حرف صوتي، إذا كانت هاي اللاحقة فيها أو بداية حرف صوتي، لازم نحط بيناتهم حرف الياء الحماية مشان ما يلتقوا الحرفين الصوتيين مع بعض. هاي بس إذا كان في كلمة ولاحقة. أما إذا مثلا كانت الكلمة كلمة واحدة في حرفين صوتيين مثلا من نفس الكلمة، حرفين صوتيين بنفس الكلمة، هون ما بنحط حرف الحماية. نحن بنحط حرف الحماية بس إذا كان في لاحقة وكلمة منتهي بحرف صوتي. عندنا مثلا هون كلمات ساعات يعني ساعة. تمام. ليك هون حرفين صوتيين ورا بعض تي خلاص هاي من نفس الكلمة، ما من أصل الكلمة ما بنحط بيناتهم للحرفين الصوتيين. هودي هي الحماية.
بنحط ي الحماية فقط إذا كان بين أصل الكلمة نهايتها حرف صوتي وبعدها لاحقة مبتدئة بحرف صوتي، نحط بيناتهن ي الحماية. هو كلمة مثلا فيل يعني فعل، نفس الحكي، شايفين اي موجودات، ما بنحط شيء لأنه من أصل الكلمة. طيب شايفين عندنا هون مثلا نضع اي بتاخد ام، بان اليم، بان اليم. في عندنا هنا الي اخرها اشو؟ اخرها اي حرف صوتي خفيف، ووضعنا حرف الحماية. ليش؟ لأنه في بعدها اللاحقة مبتدئة بحرف صوتي خفيف، كمان لازم نحط حرف الحماية. عندنا او تاخد ليكو بان أذنم، أنا طويل. أذن كلمة، هون ما حطينا حرف الحماية. ليش؟ لأنه النية ما هو حرف صوتي، لذلك نضع لاحقة نفسها بان أذنم. او تاخد مثلا أتيوم، أتيوم، ما في مشكلة عليها كمان. مثال هلق عن قاعدة التوافق الصوتي الثنائي. قاعدة التوافق الصوتي الثنائي. طيب لدينا مثلا حرف الجر، لدينا حرف الجر دا أو دي، دا أو دي، بمعنى في أو على أو عند أو مع. طيب عندنا مثلا شايفين في كلمة في المدرسة، جملة في المدرسة بعد مع الأحرف الجر. هون بنستخدم قاعدة التوافق الصوتي الثنائي يلي بتقول إذا شفنا آخر الكلمة حرف أو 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 نضع ضا. إذا شفنا آخر حرف صوتي بالكلمة أو إي أو أو نضع د بآخر الكلمة. في الجامع مثلا ليكو جامدة، جامدة، ليك جا، لأن هو أول شيء في حرف صوتي ثقيل لازم نفخم الكلمة. جامدة، جامي آخرها إي حرف صوتي خفيف، والأحرف الصوتية الخفيفة كلها بتروح مع الدي، الأحرف الصوتية الثقيلة كلها بتروح مع الضاء. تمام؟ ليكو شايفين جامدة، آخر حرف إي، والإي حرف صوتي خفيف بيروح معه الدي، بصير جامدة، جامدة. طيب عندنا في المدرسة أوكول ضا، آخر حرف صوتي في كلمة أوكول المدرسة هي أو، ونضع الحرف الجر ضا، لأنه الضاء بيروح مع الأحرف الصوتية الثقيلة. أوكول ضا. نحن فورا قلنا ننظر إلى آخر حرف صوتي من الكلمة التي سنضيف لها حرف الجر إلى. إذا كان من الحروف الصوتية الثقيلة نضع ضا، وإذا كان من الحروف الصوتية الخفيفة نضع ض. هذا كان هو درسنا، بتمنى تكونوا استفدتوا، وأي سؤال بعد ما تحضروا الدرس أنا جاهز إن شاء الله، ونلقاكم على خير في الدرس القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.